باللهجة الشامية بنقول عن الإيطاليين طليان، لكن كلمة طليان باللهجة السعودية معناها الخواريف. ففي نفس صارت مع واحد شامي، كان موظف هنيك بالسعودية بزماناته. هذا الموظف بعتوه على المطار ليستقبل وفد خبراء جاي من إيطاليا. فبعد ما وصل على المطار نزل من سيارته، عم يدور على هالوفد يمين يسار كذا، عم يسأل. ففي عسكري سعودي واقف شافه هيك، فاجا قرب منه حب يخدمه، انه خير يا اخ، على شو عم تدور، شو كذا؟ فقال له ناطر الطليان يطلعوا من المطار. العسكري قال له طليان بالمطار؟ قال له ايه والله، جاي مشان ساعدهم بحمل الحقائب. قال له معهم حقائب كمان؟ فاختلاف اللهجات احيانا بيحط الانسان بمواقف كتير كوميديه. الشامي هون قصده عن الايطاليين، العسكري فهم منه انه خواريف ومعهم شناتي وبالمطار. لا حول ولا قوة الا بالله.